السلام عليكم. اليوم جبت مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع map، واليوم معي ريون وسيمز. هلا. الو هاي، وين راح وجهك يا طيب؟ اختفى. عموما اليوم جايب لكم map زحلقه سيك. هذا ال map باختصار. فقبل ما يبدا المقطع، like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، كود ال item shop اللي ما حد يحطه في اس ال، اللي يبغى يحطه الله يعطيكم العافية، وانستغرام سناب تابعوني عليها. وبس خلونا نبدا. كود ال map صح بال description. طيب. وين نروح الحين؟ اسمع اسمع، قاعد تشوف ال leaderboard، نبغى نتعداهم، نبغى اوه نفوز. 7 دقائق وذا. okay. كنا تاخرنا، نمشي من الحين. هذا لا. شوف. لا لا لا، صادق. ما يمدي، وين راح؟ دقيقة بس نسولف. اصلا okay. التحدي خليناه للمتابعين. اكيد اكيد. نثق فيهم، نثق شباب فيهم. نثق فيكم. الرابط الكود في هذا والله ما اعرف اسولف انا. start here، بسم الله. okay، مكتوب start here. اوه، كم level هو؟ والله العظيم اني ما ادري صدق، والله بس ما بزحلقه. يلا okay. شوف، ايش رايك اكثر موتات والخسران؟ شوف، اذا صرت اقل مني موتات لك كم V-Buck؟ كم مرة اخر مرة تحدينا؟ والحين ناس. مو الحين ناسي. 20,000 V-Buck، okay؟ okay. اذا فزت علي فرق الموتات انك اقل مني موتات، يعني الاكثر موتات هو الخسران، هذه الزبدة. فالتحدي من طرف واحد. شوف، في مرات يعني يمكن اقول لك زحلق هنا، خلينا نجرب كلنا نزحلق، اذا واحد مات مننا ما يدخل، تقول ان هذا ما هذا، ها؟ شوف، موت مع الجماعة ارحم، كلنا نروح مع بعض. طيب يمكن ما اموت انا. مشكلتك، يلا. مش مشكلتك، بالعكس مشكلتك هي. يلا بلعب انا، يلا. Okay. Combo. okay. تعال، دقيقة دقيقة، شوف عندك glitch هذا، ناظر ناظر. وشو؟ شوفني ازحلق ولا امشي بس كذا؟ yep، تزحلق وتمشي إيه، بس وهذا. انا اشوفك بس crouch كذا، انا اشوفك crouch كذا. اما شوفني والله اشوفك crouch. لا. لعبت عليه شباب، القم مالي دخل. مين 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 مين. منو منو منو. الله مشكلة، يلعب علي بسالفة crouch وذا. يلا يلا، روح الحين، يا رب تموت يا رب. مبارك ريان. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة، الحمد لله اني مت كثير، الحمد لله. هنا ال map غلط، ال map غلط. انا ليش اعتمد عليك؟ المفروض انا اروح اجيب ال map. ايش فيك مديت يديك؟ كنا نقول قاعد تسوي انت. من جد ايش قاعد تسوي؟ okay. الحين هذا ال map الصدق. الحين 20,000 V-Bucks اذا مت اقل مني ما لي دخل، اللي قبل ما لي دخل، ما لي دخل، مت كثير والله اللي قبل شوي. شوف ايش حاط هنا، زي نجرب انك تزحلق. خلينا نشوف هذا كيف. أوه. والله damn، في النط تصير اقوى، ذكرني بكراش ما ادري ليش، تعرف اللي تضغط دائرة X كذا تزحلق وتنط اقوى. ايه واضح. طيب هنا في اوقات، تبي نكسر الاوقات هذه ولا؟ خلينا نكسر الرقم هذا، يلا مشينا بس. كود حسين شباب. لا ندخل على طول الظاهر. crouch، إيه، امشي امشي crouch. okay crouch. اوه اي والله جبت، بديت على طول. خلنا اقرا لك، يقول عشان هذا زحلق. ايه بس خلاص slide down. ها؟ ما صار شيء، ما صار شيء، ما صار شيء. مين قال اني مت؟ حسب لك موته ولا؟ ما حسب. لا cancel اللي يشتري V-Bucks، الحمد لله وفرتها في جيبي. Slopes to build speed and make ليه ايه. يقول لك زحلق زحلقه طويلة، بسم الله. طيب بسم الله. وي okay كذا. والله سي جامدة ذي مرة. والله كل ال map بيصير سي. Press and hold crouch while in the air to slide when you land. يقول لك علق على ال crouch عشان في الهواء هذا، بعدين عشان تتزحلق. كيف حالك انت؟ كويس؟ الحمد لله، كيف حالك؟ كيف حالك؟ وي علق عليه. وي والله nice، تزحلق شيء جامد. لا مرة انا ليش الطيحه شيء جامد والله. والله ترى كنت مزحلق ترى. انا ليش افك، ليش افك ال slide؟ ليه ما سوينا تحدي؟ ليه ما سوينا تحدي؟ ما في تحديات الحمد لله، الحمد لله يا رب، الحمد لله. انا موفر فلوس كثير. بسم الله. لا يقطع ام الغش، القمر يقطع ام الغش والله العظيم. قلت ايش معي، ما ادري ليش ما سوى هذا. والله سي جامدة سي. انت كيف حالك؟ الحمد لله بخير. انت وين رحت؟ قاعد افكر سلوم مت. nice. ليش ما يحطون skin كريستيانو؟ والله بتطلع بس حلوة. بس شكلهم لازم يدخلون فرجت من كثر ما يدفعون فلوس له. والله. ولا ويحطون اسمه، يحطون ذي حقت سي كذا من جد. تخيل كذا حركة الاحتفالية. والله بتكون جامدة، والله جامدة هذه الحالة. سي شوف هذه الزحلقه سي. بغيت اكسر space من قبل ما نط. لا انا مت والله. المفروض يحسبون موتات الحين، المفروض يحسبون قبل شوي. ريان ايش انت لازم تضبط السي يعني. okay انا سي، انا سي قاعد اناظر. I can see. بعدين ما في لك طعم العالم. هذا وش الاحمر؟ okay ما يمديك تضغط. وش قاعد تقول انا؟ لا مو بلازم. لازم زحلقه. لا مو بلازم، انا ما سويت. القم. تكفى وصلني. سي قوي والله، سي قوي هنا والله دايم. الو قاعد اشوف ظلال. انخرجت، حسبت في احد هنا. اوه مع لفه. لا والله جامدة. يلا تمسك بال pickaxe. انت ما قلت سي والله. سي حقتي تقريبا سي الطريق المنحدره. يلا روح. اخيرا انا عندي هنا انعكاس للشخصيات، حسبت انه في شخصية قاعدة تمشي معي. اوه والله خرشتني قبل شوي. بسم الله. سي وش ذا الاحمر؟ قاعد اشوف احمر انا، وش ذا؟ سي okay والله سييت كثير. حلو روح. nice. طيب هنا احس او شيء، اتوقع. اوه اصبر يمكن تضبط انك تسوي كذا تروح لها سي. رايك؟ سويتها. راح احط ظهرك بعدين سوي سي وانقز. قربت سوي سي سي وانقز. لا جبت العيد. ايوه روح. سي ثاني. حلوين حلوين. لا والله جامدة. ريان شكلي بيعلق والله. اللي هو crouch وانا طاير، بعدين كذا بعدين كذا. يلا jump. اوه nice اخيرا. اي بسم الله. okay والله دايم هذه. جبت ام العيد انا. جبت العيد. لا تكفى. هذه شلون سي بعدها؟ okay وش هي؟ انقز في النص. انقز في النص. تمشي عليها ايه. okay طيب هذه ليش ما اسوي؟ okay انقز في النص. اوه nice والله nice info والله. حبيبي يلا. وش فيك استانست مرة؟ okay تتزحلق. اوه حلو ناظر على طول. okay انت ما وصلت. okay روح. ايوه كمل. اوه لازم كمل. وانت طاير يمديك تسوي crouch ترى. okay حول. لا صقعت في الجدار. لازم تكمل زحلقه، يعني وانت طاير تضغط اللي هو crouch. لا بعدين yep let's go. ايوه لا باقي زيادة. لا ريال ايش تفك؟ انا وقفت ما توقعت انه في زيادة والله. ديم جامدة والله مرة ممتع. okay والله خرافية مرة. okay الحين السي صدقي والله سريعة سريعة. والله شوف كيف يعطيك ال effect هذا حق السرعة. يا ساتر. okay سويتها. yep والله خرافية مرة ذي والله رهيبة. اي مع الثلج وش يسمونها كذا السرعة ما ادري وش. yep ال wings هذه مو wings، wind رياح. والله اني اسلك ما شغالين تسليك في المقطع. انا اسف لك مليون، اسف لك. ما علي تتخطى ان شاء الله. يلا بانتظارك. nice. هنا يقول slide right before the traps to get under them. زحلق زي الناس عشان تتخطى. مليون اسف لك. ايوه بالضبط. الحين مليون اسف لي صدق من جد. وتناط لا تنسى slide. ها لا تنسى ال like. okay مو انت وانت جيعان. okay nice. خطيت الاولى. مليون اسف لك. عطت زحلقه. nice. اخس والله. ايه سهلني. خفست راسي، شكله من راسي كبير ذا والله. damn وشلون slide jump slide jump slide الاولى اذا تسوي jump. okay كذا مشي بس slide jump slide jump slide jump. والله اني افضل coach في الحياة. بسم الله بسم الله بسم الله. علق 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 والله علق اقسم بالله. صح صار؟ لا ما في سي انا. بسم الله ناخذ عزم. يلا يا وحش. okay يلا نحلق. اوه nice. بسم الله. طيب هنا اوه. okay جبت العيد انا. الو وش ال drop اللي صار؟ ما سويت slide، تراك ما سويت slide. ما ادري ما هذا. على شيء. والله شكرا على ال fake. بسوي لك fake. تساعدني. اوه في اشياء هنا، في اشياء هذا صعبة. وصلت؟ عليك اضبطك. شوف هنا. طيب زحلقه. slide. توني بعلمك بس. okay وصل. ايوه انا تروح الحقها. What، لازم تلحقها مرة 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 كانك تسقيها، فهمت؟ ايه لين توصل checkpoint. يلا يلا. اوه الحمد لله. زبدة لا تفك slide، كل شوي slide وانت ناط. تكفى. ايوه عطى ثانية ثالثة بسرعة. اوف والله بغيت تلمس. طيب بسم الله هنا. وش والله نازل. شكرا لكل اللي باعوني. والله توقعتها اسهل صراحة، والله صعبة شوي. اخذ عزم وحاول تزحلق بس ما يتزحلق. بسم الله. روق روق. Okay والله برجع. لا لا too much. Okay حلو. كيف المزن الاخير؟ والله متزحلق لا والله نطيت. يوم نطيت الثاني كان القهر. Nice اخيرا. Okay هنا slide، هنا slide وبعدين الكفرات. بسم الله. لا لا ورا ما اشتغل مع بعض. يلا روح روح انت. ورا ما اشتغل. انا اشتغل معي بس في نفس المكان. خله يمشي ال zone. يلا 1 2 3. تكفى. كيف جابني بسرعة؟ هل انا تاخرت ولا ايش؟ والله صعب شوي صراحة. بسم الله. لا اخر شيء والله اخر شيء. والله وحش. اخيرا يا رجل. هذه زحلقه بعد. ما ادري. اوه هنا في down. لا زحلقت بالغلط. انت بتضغط crouch على اللفة ولا خلصتها؟ شفتك انت كبش فداك. والله لزقت في جدار. لا يتزحلق من نفسه. لا تضغط crouch. ما ضغطت والله. شوف شفت كل شيء يسويها crouch عشان انزل تحت بعدين نطيت بدون ذا. What ما صارت هالمرة. اخيرا يا ساتر. Okay what اخذناها اهم شيء. اشوف اشوف. لا okay بعدين بس كذا. Okay بروح كل شوي. لا ما في سي هنا. اتوقع بال glider على طول تفك بعدين. لا اوه وش لي وش لي وش لي. Easy easy وانت طاير فك. اضغط shift او اضغط control بس. والله جامدة بسرعة. Yep. لا ثانية. Okay easy easy بدون ما تسوي C. Okay والله مو ب easy. لا لازم تسوي C. والله انها رهيبة مرة. Okay للحين معنا glider لا نهائية. اي هذا مرحلة كاملة glider. Glider. لا Damn وش اللوم والله صارت درعمه قبل شوي. Okay انا مش بتاعتي الكلام ده. Okay okay ايش في صوت انا؟ والله صوت غريب. يا زلمة والله جاتك. Okay بعدين شفت هنا. لا روح. عديتها Yes الحمد لله. Nice nice nice. شيك شيك تروح كذا. لعبتنا اي سريع سريع. Okay let's go. Okay لو موصل لي. الزحلقه الاولى، الزحلقه الثانية، اخيرا. Okay معنا مسدس. Shoot the ايش targets. Okay easy easy. لا ما تزحلق. بسم الله. What اوف. هاي القهر. Nice. حبيبي. الو ضبط. اشوى الحمد لله. زحلقه. اوه في زيادة. okay لا يجي في وجهي، لا يجي في وجهي، يقطع شكله يقار. okay الحمد لله. يا ساتر. start here. okay انا ما اطلق علي، ما اطلق علي. اخر شيء انجز على يعني فهمت، وانت تسوي slide على اخر شيء ال edge فهمت، بعدين روح ايوه زي كذا. okay روح لاخر ال cover. انت تطلق طلقه عادية على ترجعك على ورا ولا على فوق؟ ايه لا على ورا، على ورا. طيب هذا اللي قاعد تسويه. يوه. nice. والله فقدت الامل قسم بالله. okay هذا طيحه، ليش حسبت قزاز؟ okay نطيت والله. طيب okay بالمسدس يمكن نسيناه. طيب okay هذا استهبل يا القالي، يا القالي. okay لا المفروض اوقف، والله المفروض اوقف. المفروض هي في checkpoint لين هناك اقسم بالله. okay هذه كلها سهلة ما عدا الاخيرة. انت كنت فوق مرة تقول وانط على ورا. ايه نط واطلق في نفس الوقت. يا سلام. اوه nice. okay what is this؟ بسم الله. okay okay وش ذا؟ انا ليش لفيت كذا ليه؟ والله العظيم خذينا وقت طويل هنا، والله خذينا وقت طويل. يعني ريان طلع ترى، يعني ما لهم ريان صراحة يطلع. نهاية map تنرفز بشكل مو طبيعي. تخيلوا هذا ال level جديد، يعني اضاف عليه راعي ال map، هذا map جديد وزي كذا او level جديد، يعني من باب انه اغير وانوع في ال map وزي كذا، بس والله العظيم جدا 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 level ينرفز. فنعطيها اخر محاولة الحين، ما ضبط خلاص متى تزحلق والله ينرفز. كيف يا ساتر وش فيش؟ حتى هنا ما يبغى كيف زحلقه صح وكل شيء صح، بس ما ادري ايش صار. المفروض اننا مخلصين ال map، بس اضاف مابات او اضاف ليفلات صاحب ال map. فيعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. والله كان ودي اني اخلص ال map، والله العظيم ينرفز. الحين اخذت فيه ما ادري كم، حوالي يمكن نص ساعة 20 دقيقة الحالة، هذا ال level حاله. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. قناة ريان بال description، code map بال description، لا تنسوا code BSL. الله يسعدكم جميعا، ونشوفكم على خير في امان الله.